مرحبا بكم في جديد من كتاب الطالب للرابع الابتدائي English for Iraq Fourth Primary Pupil Book page 98 and page 99 من Unit 7 Lesson 5، الوحدة السابعة، الدرس الخامس. قبل لا نبدأ درسنا هذا اليوم، أرجو منكم الاشتراك بالقناة وتفعيل جرس الإشعارات ليصلكم كل جديد. درسنا هذا اليوم هو at the challenge، at the challenge، في التحدي أو بالامتحان. ايش عندنا اول شيء؟ يقول لنا listen and read، استمع واقرا. اول شيء خلينا نسمع ال audio ونرجع لكم. Track 137. Listen and read. First, you must put on your badges. Next, you must write out your forms. يقول لك اول شيء، first، اولا، you must put on your badges، تخلي الباجات مالتك تلصقها على التيشيرت او تخليها يمك. next، تالية او التالي، you must write on your forms، راح تكتب على ال forms مالتك، على هاي الاستمارة مالتك. خلينا نشوف شنو ايش راح نكتب هنا. يقول لك read Kareem's forms، اقرأ استمارة كريم، هاي ال form مالت كريم. challenge form، استمارة التحدي. يقول لك ال name، تكتب اسمك، ال age، العمر، school، المدرسة مالتك، وال challenge، ال challenge مالتك شنو هو، تكتب عنوانه. I need، وشنو احتياجاتك لهذا ال challenge، لهذا التحدي. عندنا name كريم، الاسم كريم، age 9، العمر قد 9 سنوات، school، اسم المدرسة مالته شنو هي؟ ايش راح يكتب؟ Green Tree School، مدرسة الشجرة الخضراء. challenge، التحدي، التحدي مالته شنو؟ بيا مادة؟ بال sports، بالرياضة. I need، شنو احتياجاته لل challenge ماله؟ أكيد راح يحتاج a t-shirt، a small ball، some trainers. يحتاج تي شيرت وكرة صغيرة small ball و some trainers وأحذية التمرين. بعد شيء يريد من عندك؟ يقول لك write your form، اكتب ال form مالتك او الاستمارة مالتك. اول شيء عندك ال name، شنو اسمك؟ ايش راح تكتب اسمك؟ بالنسبة لي راح اكتب اسمي عمر. ال age، العمر، اكيد ما دام انت بصف الرابع عمرك راح يكون 9. ال school، المدرسة مالتك شنو هي؟ اسم مدرستك راح تكتب، كل واحد يكتب اسم مدرسة. راح اكتب انا هنا Red River، النهر الاحمر. ال challenge، challenge، شنو ال challenge مالتك انت؟ هذا عائد لك، سواء sport، math، English، art، اي واحد يعجبك. ال challenge راح اختار English. I need، ايش احتاج بال English؟ ايش احتاج من اشياء بال English حتى اادي هذا التحدي او هذا الامتحان؟ اكيد اول شيء راح احتاج ال picture dictionary، picture dictionary اللي هو القاموس المصور. احتاج ايضا pencil، راح احتاج pencil، قلم رصاص، وايضا راح احتاج ال rubber، ال rubber، راح احتاج rubber اللي هي المساحة. pencil and rubber with picture dictionary، احتاج القلم الرصاص والمساحة، واحتاج ايضا ال picture dictionary، قاموس المصور. هذا كل سهل، ما بيه فد شيء يعني معقد او ما بيه فد شيء يحتاج لشرح، مجرد تفهم الفكرة تيجي تطبقها هنا. عندك page 99، صفحة 99. What is the teacher saying؟ What is the teacher saying؟ ايش دا يقول المعلم؟ Number one، Now you must find your chair. أول شيء الآن تحتاج، لازم تعثر على chair مالتك، على الكرسي أو المقعد مالك. Two، remember you mustn't look at your friend's answer. اتذكر انه انت ما لازم تنظر الى اجابات زميلك. Number three، remember you mustn't talk. تذكر انه انت ما لازم تحكي. You mustn't، you mustn't، هنا امر، you mustn't ينطيك امر، you mustn't talk، نهائيا ما لازم تحكي. Number 4. Now sports people, follow me to the playground. الآن sports people، جماعة يعني الرياضة، يقول لهم شنو؟ Follow me to the playground، الحقوني ساحة اللعب. خلينا نسمع ال audio وبعدين نطابق الأرقام مع ذني الصور. Track 138. Listen and check. Now, you must find your chair. Picture B. Remember, you mustn't look at your friend's answers. Picture D. Remember, you mustn't talk. Picture A. Now, sports pupils, follow me to the playground. Picture C. مثل ما سمعت ال audio، طابقنا الكلام مع الصور. Number 1. Now you mustn't find your chair. Now you must find your chair. يعطيك أمر، يقول لك اعثر على ال chair مالتك، على المقعد أو الكرسي الخاص بك. شو حيكون؟ Number B، حيكون number 1 مع B. Number 2. Remember, you mustn't look at your friend's answer. تذكر انه لازم تنظر على ورقة الإجابة أو على إجابات زميلك. راح تكون picture D، صورة D. Number 2 إذن D. Number 3. Remember, you mustn't talk. تذكر انه انت ما لازم تحكي. Picture A. Number 3 A. 4. Now sports people, follow me to the playground. ذاك جماعة الرياضة يعني يقول الحقوني إلى ساحة اللعب، راح تكون picture C. Number 4 راح تكون C. هذا كل ما يخص درسنا لهذا اليوم. أتمنى تكون استفاديت من هذا الدرس. لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم كل جديد.